السلام عليكم شبيبة. Alors جبنا لكم موديل جديد تاع ال quad تاع VMS، اسمه ال M 550 L. moteur تاعو 500 cc، فيه refroidissement، فيه رادياتور في l'avant، les jantes تاعو par 12، les disques avant arrière تسمى تاع ال frein، الفريني بربع رغد، les jantes عامليك تاعو en aluminium، فيه les disques avant arrière يعني فيه option تاع ال 4x4، enfin هو complet 4x4، تسمى تقدر ديرو 4x4، تقدر ديرو 4x2، تسمى ديرو بزوج رودات ولا بربع رودات. فيه 3 vitesses، marche arrière، N، عندك ال high speed وال low speed. هذا واش كاين هنا. وكاينه تاني فيه trail، trail avant، هذا اللي تجبدو به، زعما كي يحصل ولا يحصل كش واحد ولا تقدر تجبدو. فيه un petit coffre هنا اللور، هاوليك coffre، تلقى la télécommande هذه تاع trail. هذا هو grosso modo، full LED، يعني LED partout نغوطوه.